الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 10 من مايو. سنتحدث في هذا الفيديو حول التقدم الروسي في كوستانتينيفكا ونسبة السيطرة على المدينة، وأيضا سنتحدث حول التقدمات الروسية والاختراقات في اتجاه مقاطعة لوهانسك في جبهة خاركيف، وكذلك في جبهات زابوروجي من قبل الروس والأوكران في القطاعين الشرقي والغربي. ما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. ولنبدأ مباشرة من جبهة كوستانتينيفكا في المدينة. في القسم الغربي الجيش الروسي يواصل توسيع سيطرته، وهو مع ساعات المساء كان قد سيطر على مزيد من المباني الإضافية. يعني كلما كانت الجبهة هادئة أكثر كلما اتضحت صورة التقدم والسيطرة للطرفين. الجيش الروسي يعني كما تلاحظون مسيطرا على هذه المساحة باللون الزهري أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 490 مترا بامتداد 580 مترا. مزيد من الكتل السكنية يمكن قول تسيطر عليها القوات الروسية. ولاحظت اقتراب الوحدات الروسية من بعضها البعض على طول المنطقة هنا، وإغلاقها يعني باتت أقرب وأقصر. ومحاولات أوكرانية متعددة لشن بعض الهجمات المضادة في بعض المناطق إلا أنها لا تنجح. الوحدات الروسية مصرة على التقدم والضغط قدر الإمكان في معظم الأحياء في محاولة للضغط والوصول إلى نتيجة سريعة. الآن كثيرون يسألون كم نسبة السيطرة الروسية مع هذا التقدم؟ أولا يجب معرفة أن هذه الأمور لا أملك تقنيات كثيرة لها، ولكن تحتاج وقتا كثيرا للعمل ولذلك أتأخر أحيانا. اليوم نسبة السيطرة الروسية في مدينة كوستانتينيفكا تبلغ 35.14%، أي تقريبا الجيش الروسي يسيطر على أكثر من ثلث المدينة. العمليات لا تزال مستمرة على طول الجزء الموجود هنا وفي الجزء الغربي الموجود هنا، ومحاولة الإغلاق في هذه المنطقة. أما على صعيد العمليات في جبهات أخرى، ففي جبهة لوهانسك كانت القوات الروسية قد تقدمت في تفيردوخليبوفي، وتمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري أمامكم كما تلاحظون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 640 مترا، وبعرض أقصاه 320 مترا. العمليات الروسية لا تزال مستمرة والضغط متواصل لاستكمال السيطرة على هذه القرية في دفيخوفي في مقاطعة لوهانسك. أعود وأقول لحضراتكم أحبائي، مقاطعة لوهانسك نهايتها عند نهاية هذا الخط الأخضر، وبالتالي تحتاج القوات الروسية للتقدم على طول المنطقة هنا لاستكمال السيطرة على المقاطعة. وبالتالي تلاحظون كم بقي من مسافة بين اللون الأحمر والخط الأخضر للوصول إلى هذه المنطقة. العمليات لا تزال مستمرة والأمر لا يتوقف عند هذا الحد، بل هناك محاولات للضغط باتجاه ناديا إحدى القرى الموجودة أيضا في لوهانسك وهركيفكا في هذا الاتجاه مع مساحات متفرقة. أما على صعيد العمليات في جبهة ليمن فهي لا تزال تشهد نقاط اشتباك قوية بين الجيش الروسي والأوكراني، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. والآن ننتقل إلى خاركيف، حيث القوات الروسية وكما أشرت لكم في الفيديو صباحا، وهنا لدي طلب خاص: شاهدوا الفيديوهات جميعا دون تخطيها، دون أن تفوتوا أي معلومة، وشاهدوا جميع الفيديوهات التي تعرض حول مسائل عسكرية وسياسية مختلفة لتستفيدوا من معلومات القناة. قلت لكم في الفيديو الصباحي الجيش الروسي يضغط باتجاه إزبيتسكي لعدة أسباب: إبقاء القوات الأوكرانية هنا ودفعهم للانسحاب من هذه المنطقة نحو إزبيتسكي قبل اكتمال الحصار في هذا الاتجاه. وهي القوات الروسية تتأكد من خلو هذه المنطقة من القوات الأوكرانية وتسيطر وتثبت سيطرتها في كامل هذه المساحة باللون الزهري أمامكم كما تشاهدون. نتحدث هنا عن تقدم تقريبا بعمق 4 كيلومترات ونصف كحد أقصى، بعرض 1.63 كيلومترا أيضا كحد أقصى.
العمليات لا تزال نشطة ومستمرة كما تشاهدون. الوحدات الروسية تحاول التأكد من خلو هذه المناطق من القوات الأوكرانية، شيئا فشيئا تعمل. نتحدث عن مسافات ومساحات بالكيلومترات، وبالتالي الأمر ليس سهلا تفقد مناطق الغابات هذه للتأكد من خلوها من القوات الأوكرانية، فيما لا تزال المعارك نشطة في القسم الموجود هنا في هذا الاتجاه من جبهة فولشانسك، سواء شرقا في هذه المنطقة أو غربا على طول النهر هنا. وطبعا يعني المحاولات مستمرة من الجيش الروسي لتأمين المزيد من المناطق على طول هذه الاتجاهات لتصبح هذه المنطقة أوسع وأكبر. كان البعض قد سألني يعني حول ما إن كانت خاركيف وسومي المدن ضمن الخطة الروسية لأمور معينة مثل الحزام الأمني أو العملية الأمنية وغيرها. لا أحد يعلم ما هي الخطة، كيف يفكر البعض. أنا علي فقط أن أقول لكم ما جرى وبكل وضوح وبكل مصداقية. أما على صعيد العمليات الموجودة في جبهة زابوروجي، هنا كان كلا الطرفين قد تقدما. في القطاع الشرقي تقدم الجيش الروسي، في القطاع الغربي تقدم الجيش الأوكراني. نبدأ من جبهة يوليوبول. في القطاع الشرقي تمكنت الوحدات الروسية بعد أن كانت قد سيطرت على قرية كرينيشني صباحا. لمن شاهد الفيديو، واصل الجيش الروسي عملية التقدم باتجاه زفيدكوفي، تحديدا بين زفيدكوفي وفيرخنيا تيرسا، وسيطر على هذه المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري. هذا التقدم الروسي كان بعمق الكيلومتر وبعرض الكيلومتر والنصف، تقريبا أقل من كيلومتر ونصف. القوات الروسية تحاول التقدم على طول المنطقة الموجودة هنا وإغلاق هذا الاتجاه على الوحدات الأوكرانية المنتشرة في تزيدكوفي ومحيطها. الدرونات الأوكرانية تعمل بشكل نشط ومكثف بهذا الاتجاه. الوحدات الروسية تحاول العمل بنفس الدور، يعني القيام باستخدام المسيرات بشكل كبير للضغط على القوات الأوكرانية لإجبارها على الانسحاب من هذه المنطقة ككل والعودة إلى فيرخنيا تيرسا. طبعا هناك تركيز كبير من الأوكران على حصول عمليات اختراق، يعني هناك نشاط كبير جدا للقوات الأوكرانية القيام بعمليات اختراق في 3 مقاطعات: الجزء الشرقي من زابوروجي، دنيبرو في هذا الاتجاه، وجنوب دونيتسك في هذه المنطقة. ويتم أحيانا التسلل بمجموعات صغيرة من فرد إلى 3 أفراد، يعني يتم إرسالهم والروس يحاولون التعامل معهم. أما في الجزء الغربي فهنا القوات الأوكرانية تنجح بإبعاد الجيش الروسي أكثر عن مدينة زابوروجي، يعني تقريبا باتت الوحدات الروسية تبعد 18 كيلومترا عن مدينة زابوروجي، بعد أن كانت قد وصلت في وقت سابق إلى أقل من 11 كيلومترا قريبة من هذه المدينة. الضغط الأوكراني مستمر وجرى السيطرة على هذه المساحة هنا باللون الأزرق كما تشاهدون. نتحدث هنا عن تقدم أوكراني بعمق 1.14 كيلومتر وبعرض أكثر من 3 كيلومترات. تعمل القوات الأوكرانية بنشاط هنا، ليس فقط في اتجاه بريمورسكي بل في اتجاه ستيبنوهيرسك وكامل هذه الجبهة. هل يعود الروس إلى الوراء؟ هل يتم الضغط عليهم بشكل كبير وقطع خطوط إمدادهم؟ يعني أسئلة مفتوحة كثيرة. وبين معركة نحو مدينة زابوروجي وبين المعارك في المحيط ودنيبرو وغيرها من الجبهات، أحبائي كما تلاحظون هناك دعم مستمر لأوكرانيا وإرسال أسلحة كثيرة لأوكرانيا. كان آخرها مساعدات من السويد للعمل على يعني إرسال معدات تساعدها على إصلاح مدرجات ومهابط المطارات وغيرها، كي في حال قام الروس باستهدافها تبقى يعني تحافظ عليها لطوال الوقت، عمل لمدة 24 ساعة. إضافة إلى أسلحة يجري إرسالها مع موضوع طائرات الاف 16. أحبائي هذا كان كل شيء. تأكدوا مجددا من مشاهدة كل ما تقدمه القناة. أتمنى الدخول للقناة، مشاهدة الفيديوهات، دعم القناة، مشاركتها، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.